وقف شامير ليلقي كلمته في المؤتمر، وانتظر المجتمعون لمعرفة ما إذا كان رئيس الحكومة الإسرائيلية مستعدا لتقديم أي تنازلات. يمكنني سرد سلسلة من الحقائق التي تقيم الدليل على أن سوريا تستحق اعتبارها واحدة من أكثر الأنظمة قمعية واستبدادية في العالم، ولكن ليس هذا ما جئنا من أجله. لقد هاجم سوريا بمرارة واتهمها بأنها ضمن قائمة الإرهابيين، وكنت في غاية الغضب. نظرت إلى وجه فاروق الشرع فرأيته جامد الملامح، ثم استدعى أحد مساعديه. أخرج المساعد شيئا من جيبه، فتغير وجهه على الفور وابتسم وقال: حسنا، عد إلى مكانك وسوف أكتب خطابي. فقلت له: سيدي الوزير، لم يبقى سوى 15 دقيقة، وبالأمس قضينا 7 ساعات كاملة في إعداد خطابك. قال: لا تقلق، سوف أكتب نقاطا رئيسية. فوضعت خطابي المعد جانبا وقلت بصراحة: إنه آخر من يحق له الكلام عن الإرهاب، لأنه هو نفسه كان إرهابيا مطلوب القبض عليه. أريكم صورة قديمة للسيد شامير عندما كان عمره 32 عاما، أنه مطلوب للعدالة، wanted. هو نفسه اعترف في عام 1948 كما أذكر، هو يقتل وسطاء السلام. أذكر أن وجوه أعضاء الوفد الإسرائيلي امتقعت. عندما كان عمره 32 عاما. المعلومات هي موزعة في أوروبا في ذلك الوقت.